ممثلين السلطات المحلية، الإخوان الفلاحة، الإخوان العاملين في قطاع الخدمات السكرية، الإخوان ممثلين البنك الشعبي لمدينة بني ملال، مدينة فقيه بن صالح وباقي أقاليم الجهة. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نقدم لكم التدابير اللي قدمناها في إطار الشراكة اللي تسنات ما بين مجموعة كونزومار ومجموعة البنك الشعبي لمواكبة القطاع السكري في الجهات الخمس من المملكة، واللي كتحاول أننا نقدموا مجموعة من تدابير التمويل للإخوان الفلاحة، لا للشركات اللي تقوم بالعمليات والخدمات للقطاع السكري. غادي نبدا ان شاء الله بواحد النبذه عن مجموعه البنك الشعبي، نذكركم شكون هو البنك الشعبي والتمثيليه ديالو في المملكه المغربيه، وواحد النبذه على الجروب كامل والشركات اللي تابعه له. نشوفوا واحد المجموعه من المؤشرات الجهويه لمجموعه البنك الشعبي، نتكلموا على الشراكه اللي كاينه ابتداء من 30 ابريل ما بين كونزومار والبنك الشعبي. ندخلوا ان شاء الله في التفاصيل ديال العرض البنكي ونقولوا لكم كيفيه الاستفاده ان شاء الله من هذا التدابير. اولا البنك الشعبي هو البنك الوحيد في المملكه المغربيه اللي على شكل بنك تشاركي. بنك تشاركي يعني انه الابناك الجهويه اللي في المناطق والجهات المملكه هي ابناك اللي المساهمين الزبناء ديالها هو مساهمين في راس المال ديال البنك. البنك الشعبي كيتكون من بنك مركزي اللي كائن في مدينه الدار البيضاء، هو على شكل شركه مساهمه كتعمل كهيئه مركزيه للبنوك الشعبيه، وكذلك كتكلف بالمقاصه المركزيه واعاده التمويل ديال الابناك الجهويه. كذلك الشبكه البنكيه كتكون من 8 ديال الابناك الجهويه اللي كتغطي جميع جهات المملكه، بالاضافه الى الشبكه التابعه للبنك المركزي اللي كتقوم بتغطيه جهه الدار البيضاء سطات. هذه الثمانيه الابناك زائد الشبكه البنكيه اللي كاينه في الدار البيضاء سطات عندها مهام كتمثل في جمع الادخار، توزيع القروض وتسويق المنتجات. البنك الشعبي ماشي غير بنك، ولكن فيه بزاف الشركات متخصصه اللي لا لمجال الحصر ولكن للذكر فقط. كاين بنك اليسر اللي هو بنك تشاركي، كاين فيفاليس اللي هو شركه اللي كتعطي قروض الاستهلاك، كاينه المغربيه للايجار او ماروك ليزينغ اللي كتعطي الليزينغ، وكاينه المغربيه للانجاب اللي كدير لاسيستونس، وكاين ابلاي كورتاج اللي هو انترميديير ديال لاسيرونس ديال التامين. البنك الشعبي عنده بالاضافه الى هذه المهام كامله مهام تربويه ثقافيه واجتماعيه، حيث اننا عندنا مجموعه من المؤسسات اللي كتمثل جوج المؤسسات كبيره اللي هي مؤسسه توفيق للقروض الصغرى اللي هي كتغطي جميع انحاء المملكه، بالاضافه الى مؤسسات البنك الشعبي اللي كتقوم بعمليه مواكبه انشاء المقاولات وعمليات التربيه والثقافه. على صعيد المملكه البنك الشعبي هو بنك اللي كيتوفر على ازيد من 6 مليون ديال الزبائن، 6 مليون زبائن اللي منهم ما يفوق من مليون زبون من مغاربه العالم. عندنا اكبر شبكه بنكيه اللي كتوفروا على 1406 ديال الوكالات البنكيه، زائد 29 مركز الاعمال، والمنطقه كتوفر بدورها على مركز الاعمال كائن في مدينه بني ملال، و 1868 شباك اوتوماتيك. المجموعه البنك الشعبيه هي كذلك ما يناهز 13000 مستخدم في خدمه الزبائن على مستوى نقاط البيع والوظائف المركزيه. على مستوى الجهه البنك الشعبي كيغطي الاقاليم الثلاثه اللي اليوم كنحضروا بها، اللي هي بني ملال، فقيه بن صالح وازيلال، بما يقارب 61 ديال الوكالات البنكيه، وما بينهم كما جدر الذكر
مركز اعمال اللي قائم بمدينه بني ملال. نوصلوا دابا للشراكه اللي قمنا بها مع مجموعه كوزومار، حيث انه السي محمد فكرات رئيس مجموعه كوزومار والسي محمد كريم منير الرئيس المدير العام لمجموعه البنك الشعبي قاموا بتوقيع اتفاقيه في 30 ابريل في مدينه الدار البيضاء، اللي الهدف ديالها هو وضع تدابير للتمويل خاص بالفاعلين في القطاع الفلاحي. ولكن جوج النقاط مهمين. القطاع الفلاحي اللي كيدخل في منظومه كوزومار، والمهم منه هو انه هذه الاتفاقيه اللي عن طريق ديالها كوزومار كتعطي لجميع الفاعلين في هذا القطاع واحد المجموعه من الاسعار الفائده المتميزه وبزاف ديال الفوائد اللي غادي نشوفوهم من بعد. هذه الشراكه شنو هي؟ هذه الشراكه كنقدموا بها احنا مجموعه البنك الشعبي لجميع المتداخلين في هذا القطاع الفلاحي السكري تدابير متنوعه. شنو هي؟ عندكم محاورين خاصين اليوم، سيغتينمون راكم تلاقيتوا معهم في لابوست توتالور، ولكن راه الاشاره ديالكم جميع عندنا هاد 60 وكاله والمركز الاعمال في الخدمه ديالكم، راه الاشاره ديالكم الى تقديم النصح بيان سور ولتقديم جميع المعلومات على التدابير ديال هذه الاتفاقيه. العرض اللي درناه هو عرض ملائم لجميع المتداخلين في القطاع، يعني كاين هناك عرض اللي بالنسبه للفلاحه، وكاين عرض بالنسبه للشركات اللي كتقدم الخدمات. اسعار فائده تفضيليه اللي نقدروا نعطيوها لكم من بعد ونعطيوكم التفصيل ديالها والتفصيل ديال جميع لي زافونتاج اللي كاينين في هذه الشراكه. والمهم في هادشي كله هو المسطره المبسطه اللي غنشوفوها ان شاء الله مع تكوين الملف والمراحل اللي كيدوز منهم الملف ديال طلب الدين. الاتفاقيه الموقعه ما بين المجموعتين كتهدف الى تقديم مجموعه من القروض، اهمها القرض المقدم على الدعم اللي هو لافونس على لا سوبفونسيون ديال الدوله ديال في الاستثمار، وقرض التجهيز اللي هو ليكيبمون ديال الماتيريال. هذا اكثر من 250 مقدم خدمات فلاحيه في 5 ديال الجهات اللي كتشتغل بها كوزومار، وكذلك قروض الموسم الفلاحي اللي هي الكريديت كومبان، وقروض المقدمه على الدعم، وقروض التجهيز لاكثر من 80,000 فلاح اللي كيخدموا في المنظومه ديال كوزومار. العروض المقدمه للفلاحين شنو هي في الدقيق؟ العرض الاول اللي هضرنا عليه هو قروض الموسم الفلاحي. قروض الموسم الفلاحي المهم فيها هي انها كتخول لجميع الفلاحه انهم يستافدوا من واحد التمويل اللي يقدر يوصل حتى 80% من احتياجات الفلاح في الموسم الفلاحي. المده ديالو ديال هذا الدين هو 12 شهر كحد اقصى، وكيقدر يستافد الفلاح من واحد التاجيل ديال سداد الدين لمده 3 اشهر. كيفيه السداد كيتسدد مع نهايه الموسم الفلاحي بيان سور مع اكتمال عمليه القرع. القرض الثاني هو القرض المقدم على الدعم لا سوبفونسيون ديال الدوله، وهذا الفلاح كيقدر يستافد من واحد التمويل اللي كيوصل ل 100% من الدعم. المده ديالو 24 شهر، ولكن الا كان تاخير في سداد الدعم من طرف الدوله كنقدروا حتى حنا نزيدوا في المده ديال التمويل. وكيفيه السداد هو مع نهايه المده، ماشي 24 شهر او لا مع التاجيل اللي غادي نقوموا به، وبالنسبه للفوائد كتسدد كل 3 اشهر. بالنسبه لقرض التجهيز كذلك، هذا قرض التجهيز هو قرض كيخول الفلاحه انه يستافدوا من 100% من برنامج الاستثمار من بعد خصم مقدار الدعم. يعني الفلاح ما يقدر يجيب كما كنقولوا نجيبوا والو، كاين الدعم اللي كتقدمو الدوله والباقي كله مجموعه البنك الشعبي كتقدر تمولوا ليه لمده هو 7 سنوات. ولكن المهم في هذا هو انه يقدر يستافد الفلاح من واحد السنتين ديال تاجيل سداد الدين بانتظار انه سميتو الاستثمار ديالو يبدا يخرج فوائد.
وكيفيه السداد. هنا كاين تسديدات دوريه على حسب الفلاح، وهذا الشيء كيتم الاتفاق عليه مع الوكاله ديالكم اللي غتاخذ بعين الاعتبار هذه المسائل. هادو بالنسبه للتفاصيل ديال الدعم، ولكن المهم هنايا هو انه الاتفاقيه اللي عقدنا مع كونسومار كتخول جميع الفلاحه انه جميع القروض غتستافدوا من اعفاء من مصاريف الملف زائد اسعار فائده تفضيليه اللي الاخوان ممثلي البنك الشعبي يقدروا يهضروا معكم عليهم. بالنسبه للعروض المصممه لفائده مقدمي الخدمات الفلاحيه، ما كتختلفش بزاف على الاخوان الفلاحه، غير نقطه واحده انهم الكريديت كومبان ما كيكونش عندهم، ولكن كنقدموا لهم حتى هما القرض المقدم على الدعم بنفس مقدار التمويل، يعني 100% نفس المده 24 شهر جائز قابله لانها التمديد، وكيفيه السداد حتى هي في نهايه المده، والفوائد كتخلص كل 3 شهور. وقرض التجهيز حتى هو بنفس الطريقه 100% من برنامج الاستثمار بعد خصم مبالغ الدعم، والمده ديال 7 سنين والتاجيل ديال 2 سنين، وكيفيه السداد التسديدات الدوريه. والاخوان اللي قائمين على الشركات اللي كتقدم الخدمات الفلاحيه حتى هما غيستافدوا من نفس الامتيازات اللي هي اعفاء من مصاريف الملف على جميع انواع القروض، وكذلك اسعار فائده تفضيليه. نوصلوا دابا كيفيه الاستفاده من هذه القروض. كيفيه الاستفاده من القروض، حنا قبيله قلنا بانه كاينه واحد المسطره اللي بسطناها باش نخولوا الاخوان الفلاحه والشركات العامله على الخدمات الفلاحيه من الاستفاده من هذه القروض. كاينين 3 المراحل. المرحله الاولى هي تكوين وايداع ملف الائتمان في اقرب وكاله منكم. ما عندكمش لاش تمشيو لشي بلاصه، يعني نقول لك غتجي تلبني من المدينه او تمشي لمراكش، لا، الوكاله البنكيه اللي قريبه لك. كما قلنا عندنا 60 وكاله اللي تغطي الاقاليم 3. الوكاله القريبه منك غتحط عندها الملف، والملف حاولنا اننا نصغروه اكثر ممكن. في اذا شفتوا الوثائق اللي كتشكل الملف، 4 ديال الوثائق الاولانيه تقريبا كونسومار اللي غتعطيها لكم. الاولى رساله التوصيه، الثانيه نسخه من العقد المبرم مع الفلاح حتى هي ديال الكونسومار، الالتزام الكونسومار بتوطين العائدات المستفيدين في الحسابات ديالهم، والميزانيه للسنوات ال3 الاخيره. كيبقى بالنسبه للشركات كيخص الملف القانوني، وهذا راه واحد الملف اللي خاص لجميع سميتو الشركات باش يفتحوا حساب بنكي. وكتبقى الرساله الموافقه القبليه لدعم وكاله التنميه الفلاحيه في حاله الاستثمار للشركات او الاخوان الفلاحه اللي بغاو يستافدوا من قرض المقدم على الدعم، والفواتير الاوليه للاجهزه والمعدات في حاله طلب دين من ولا قرض التجهيز. يعني هذا الشيء كله الاخوان الفلاحه ولا الشركات عندهم ورقه واحده اللي خصهم يجيبوها، هو الملف القانوني. الباقي سواء غيجي من عند كونسومار سواء على حسب القرض. اذا كان قرض تجهيز خص يجيبوا الفاكتور بروفورما، ولا كان سميتو القرض المقدم على الدعم راه كتجيبوا ديك الورقه ديال لاكور بريالابل ديال لا سوبفونسيون ديال الاف دي. المرحله الثانيه هو انه بعد ايداع هذا الملف تقوم البنك بدراسه الطلب، وكتقرر لجنه البنك سميتو لا ديسيزيون ديالها، وكيقوم البنك باعلام الفلاح باش ندوزو المرحله الثالثه اللي هي المرحله المهمه اللي هي ابرام التعاقد واخذ الضمانات. في هذه الحاله حتى هي كان الشراكه اللي درنا مع كونسومار خفت حتى من الضمانات اللي كنطلبوها، في انه في هذه الحاله كناخذوا تفويض الدين على اعانه الصندوق التنميه الفلاحيه. هذا في حاله ديال القرض المقدم على الدعم. يعني الا كانت عندك تاخذ لو فولي على السوبونسيون، خاص هذيك لا ديليغاسيون دو كريونس، عندك لاكور بريالابل في الاول، ومن بعد لا ديليغاسيون دو كريونس في الثاني. من بعد الا كان قرض التجهيز كما كتعرفوا هذيك الاخوان راه كتعرفوا المساله، كوسوا مع شركات ديال قروض الاستهلاك ولا بالعقد، كيكون راه ديال المعدات موضوع قرض التجهيز زائد لا ديليغاسيون ديال لاسيورونس. الضمان الوحيد اللي خارج من هذه المنظومه هو ضمان صندوق الضمان المركزي، وهذا بالنسبه لقروض الموسم وقروض التجهيز. يعني انا قروض الدعم، قروض المقدمه على الدعم خارجه من هذه النقطه هذه. وبالنسبه لجميع اصناف القروض، الاخوان اللي كيكزرسيو المهنه على اشكال اشخاص ذاتيين غيتقدموا بالتامين الحياه
واللي على شكل اشخاص معنويين يعني شركات، غنكونوا ناخذوا من عندهم الكفاله الشخصيه على هذه الامور. كنشكركم على الانتباه ديالكم، وكنبقى راهن الاشاره ديالكم من اجل الاسئله والاجوبه.